في كذا. Shit. امين تروح عشان رمضان. شكرا للمنتسبين، ما عم تطلع باخر المقطع، لا تنسى الاشتراك like. السلام عليكم. اليوم شفت مقطع جديد، اليوم جايب لكم map، واليوم معي محمد فايروس اول اصله يعني. ارحب والله. عمل لك شاي. هذا هو. اليوم ال map عبارة عن map السمكة او fish stick. رجل اعمال. Fish stick لك رجل اعمال. الله الله والله ما ظنيت يا عبيد. عموما لا تنسون كود shop VSL، يعني في اخر المقطع راح تشوفون اسماء المنتسبين كلهم. شكرا لكم، شكرا لكل اللي داعمين القناة، شكرا اللي قاعد يحطون لايكات، وشكرا اللي يشتركون. خلونا نوصل 500,000 اقرب وقت. قناة محمد ال description وكود ال map. خلونا نبدا. المفروض اني اقول هذا كلام نهاية المقطع، لكن يلا بسم الله. Okay. طبعا بزعجكم ال keyboard شوي لاني غيرتها لفترة قصيرة يعني، وبعدها okay نروح. ايه هذه بدايتها. انت معي؟ والله ابشرك مت معاك. حلو. طيب انت شفت وين رحت انا؟ لا والله انا رحت يسار في الزاوية. حلو. المكان الاحمر هذا اللي ما له دخل، على بالي يمدينا اوقف عنده. زيك ابشرك. متنا مطولين الشباب. احنا ابشرك بنقعد 20 دقيقة هنا. حلو. ايه نسيت، توني معلمك ونسيت انه ما تنط، يقطع ام الغباء، والله نسيت. Okay حلو. Chill chill calm down relax. حلو اسطورة. لو وحش ولا شيء. لا هذه تنط في ذي الجهة. اوه هذه انا ايه. Okay عرفت وحش. خلصنا اول level الحمد لله. وصل يا ربي. Yes yes. يا ساتر 10 دقائق. Okay ما عليه ما عليه ما عليه. يقول لك تكبر تنسى. والله الوان الفخاخ هنا جامد يا اخي مع المويه. اسمع ايش رايك تموت؟ يلا يلا okay. صورتي وحش ولا شيء. وحش ولا شيء حبيبي. لا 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 في كذا. Shit. Okay اصبر وين كانت هي؟ ايه شوف شوف يمديني اشوفها. قاعد تشوف انت اللي فيها اطراف يمين يسار، هي اللي لازم نضغط فوقها، فهمت؟ اها okay okay okay. هنا في تحريات يا ابوي. هلا بي. اللي بعدها. لا لازم نهوش الفخ قبل. الله يعطيك العافية ما تموت. اي والله مت. يا ليل. ايش في؟ هذه كيف هذه؟ لازم نطه كلها ثلاث؟ لا صعبة، لازم اتوقع تنط على الحافة ولا؟ والله ما ادري. اوه المويه بس. حلو يعني على لا ما كان متصوع. طيب فكرته حلوة والله. ها شو وضعك؟ ارجع لك اموت؟ والله ما عليك قاعد. والله شوف فوز قدامي. برجع برجع. طيب لو مشيت في الزوايا. لا لا ما تمشي حتى الزوايا. الحين نط بعدين نط ثاني. يا تستهبل يا اخي انت عبيط. تعبني يا ناس والله تعبني قسم بالله. اقول له شيء يقول يا وين تستعبط ابلع. اشفين اشفين. هذا بيطولها هي قصيرة. يلا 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 خلاص بمشي معك. الحقني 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 يا جاسم. ها ما عليك ما عليك. شوف يا boy chilling chilling here is tonight. نط نط. هوش تكفى تكفى هوش تكفى هوش تكفى ولي ولي نط تكفى. يا محمد والله ليش تعبت يا اخي. لا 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 قل لي كم راح تقعد edit؟ نط اللي بعدها. هوش شغال تهويش شغال chilling. شو المستوى هذا يا سلوم؟ هم خلصوا. شو المستوى هذا؟ ايه سامحتك، لو ما كنت سامحتك ما عشانك سامحتني. القم ايش دخل انا سامحتك؟ ما ادري بس القم. Level 3 على طول بدون اي نقاشات. وخر. واضح انك انحقدت ترى مرة سهل level 3. موت الحين، شوف موت يا عيال. خلصت. ها؟ خلصت. Okay. Now the perfect time to drop a like. سوى like يقول. طيب شوف هنا. صورة صورة وحش ولا شيء. جاني اسم الله ياخذ بيسك. وحش ولا شيء، وحش ولا شيء. تكفى لا تموت هنا، موت قدام. لا والله ايش رايك في حظي؟ الله GG. شلون جاني من ورا؟ شلون؟ اخ خلاص. Level 5 وش ذا؟ طيب شلون متى؟ What؟ اتوقع من لا تقول لي بيرجعك. ايه لا اصيدك. طعمه جامد والله جامد. طعم ال level 3 هذا والله جامد. خلاص بس هذا الماء، بس هذا Yep. لا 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 ال level لا لا استهدي بالله، اقسم بالله يا هو جامد. لا نطيت غلط، نطيت غلط. هذا ذي ال level يمين بالله جامد يا اخوي. خام لا لا ما بال easy. طيب. هذا لا تقول لي زي ذاك ال map. Easy easy صدقني. ايه لا easy easy. وصلت انت؟ Yep بس طحت الثاني. Okay هذه لازم. والله جامدة. Yep والله مرة جامدة. طيب ايه والله مرة جامد ال map اقسم بالله. هذا ايش هذا؟ ايش في امه مسرع ذا؟ Okay هذه نيون، هذه سهلة. اصبر في فخ. 2000 years later. ذي كيف؟ ولد انصدم يا عيال انصدم. الله يقطع ام الضيقه، كمل لحالك خلاص. ما لقيت ان البراقه يفتنني. اي والله ما لقيت ان ال map ذا اللي جنني طلع لي القولون ورب الكعبة. ما عليه ما عليه، كل عوائل تصير. خلصت ال level اللي بعده، level 9. يا ساتر. قلت انا Okay. هذا وش هذا؟ هذا ويش هذا؟ يا ساتر يا ساتر يا رب يا ربنا ربنا يستر. وال level اللي بعده خلاص done. Okay هذا 10، هذا 10 حلو. What؟ وداني 11 فوق. Okay اللي بعده وين؟ لازم انط كذا كذا. مشكلة ما اشوف البلوكة نفسه. حلو حلو هذا 12. هذا طيب حل. Okay هنا bouncer يودينا الو. Okay يا الله لا. طيب يسار. حلو حلو جبناها. الحين هنا ولا هنا؟ لا اتوقع هنا عشان هذا level 15. فتسوي كذا تسوي كذا. Wow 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 ابليس القهر يا شيخ. المشكلة في bouncer speed شفته، مو bouncer معليش، في speed شفته، ما ادري شفتوه ولا لا، اللي هو هذا. شفت كيف؟ اها لازم استخدم اصلا speed. حلو المفروض الحين الف يمين صح؟ هجت بي يا شباب معليش. Okay what؟ حلو هذه المشكلة إذا استعجلت وجبت العيد على طول. سويتها بنطة، سويتها بدون نطة، كلها ما ضبطت. شو الهبل؟ اسوي كذا طيب. الله أخيرا يا رجل أخيرا، أقسم بالله أخيرا تعبت. هذول جايين ينرفزوني. وصلنا. الله أخيرا يا رجل أخيرا. كم باقي level؟ والله طولت 63 دقيقة على ال map يا ساتر. Okay بسم الله بسم الله، يا رب انه يوديني صح ما ينط. خلاص تعبنا بالله، ال map صعب جدا بس في نفس الوقت ممتع. الله ياخذ بليسه. هذه عاد اكيد تنط. يا الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. كلها باركور. الله ياخذك، استغفر الله واتوب اليه. هذه تنطقه. اخيرا level 17، يا ساتر. لازم اروح هنا. حلو، في جدار وقفني. اي okay، هذا ال level الاول، الحركة الاولى، بعدين كذا. تكفى وصلني، تكفى تكفى تكفى. يا الله ليش مصعب هذا؟ والله انه صعب والله. تكفى وصلني عاد. اخيرا يا رجل. اوه 18، والله اني حسبتهم موصلني. الله ياخذ بليسه. okay اللي بعده. طيب ما يمديني اروح على ذا صح على طول؟ لازم اروح 19. Okay يعني لو اختصرت ال 20 بيجي في جدار، بيجي قدامك جدار يوقفك يقول لك ريح، مو بعندنا الغش. الله يعطيك العافية. Okay والله اني لخمت. حلو 20، وصلنا 20. هنا في speed. انا ليش توقعت انه في speed هنا؟ ليش؟ نيوم بال bouncer ليفلاتها رهيبة بس انها فيها صعوبة اقسم بالله العظيم. يا ساتر هذا شلون سويت انا؟ Okay okay level skip. لا نحاول نسويها ان شاء الله نقدر يعني، الا اذا في troll. حلو بعدها. Okay في speed، فيه ال speed هنا. والله اني قمت قلت الحين troll لازم اسوي skip. ما ادري ليش توقعت انه فيها هذا. Okay هذا حاط لك فوقك شيء عشان ما يمديك تنط. ما ادري شلون يبغاني اتعدى هذا الشيء، والله العظيم جد عباطه الوضع يعني. حلو بديتها. حلو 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 23. الحمد لله اني انتبهت ان ال speed خلص. حلو 23، الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. Okay والله العظيم ان ال map صعب، اقسم بالله انه صعب. يا ساتر هذا جاي يعذبك. تكفى. اوه اخيرا يا رجل، اخيرا اقسم بالله اخيرا. وش العباطه؟ ليش مسوي كذا؟ ليش؟ اما يمين اما يمين، بيجلطني يا عيال، بيجلطني ذا، بيجلطني. والله العظيم اني ما توقعت يمين. حلو 24 enter. ها GG اخيرا يا رجل، 72 دقيقة. يا ساتر ما ادري اقول بس okay. شكرا لكم على المشاهدة، وما الوم محمد انه طلع او فايروس، لان صراحة ال map حسبي ربي جل الله، هذا اللي اقدر اقوله. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. لا تنسون زر ال like، اشتركوا في القناة اذا كنتم مشتركين، القناة الثانية تحت في ال description حقت ال reaction. شكرا لكم على المشاهدة، واعتذر ضايقتوا من المقطع شوي يعني تنرفزت فيه، لكن شفتوا ال map كم اخذ مني وقت. عموما اشوفكم على خير، سلام.